ابني بيستخدم حبوب منع الحمل، ولما جيت اقول لابوه لقيته هو كمان بيستخدمه. حد فاهم حاجة يا جدعان؟ انا ما فهمتش الصراحة عجباك؟ خلاص في غيرها. دي مش عجباك، خلاص في غيرها. دي مش عجباك، خلاص في غيرها. دي مش عجباك، خلاص في غيرها. اتفرج. ده بطل زعيق يا اسطى، انت عايز تقول حاجة؟ بطل زعيق. تحداكي وانا قبلت التحدي. فين لما حد يطلع في الروح نفس الصوت ده؟ لو عايزين جزء تاني ابقى قولولي.